عليك الحال يا اخي. اليوم الجمعه. ايه، والجمعة ومن بعد؟ هي الجمعة اليوم، الناس نهار تحواس، تخرج تحوس. فلانه منعت عليك تحوس، تحبي نخرجوا نحوسوا؟ هاي نخرجوا نحوسوا. هي نحوسوا على رجلينا. امال على وين نحوسوا؟ ناس تخرج تحوس في الطوموبيلات، تروح للجبال، تروح للبحر، تروح للحشيش، تروح. ولينا الهضرة ما زلتي برك الطوموبيل. يعني قلت لك امرأة، يعني قلت لك 3 ملايين ما يجيبوش طوموبيل، يا ما يجيبوا moto. يعني قلت لك كاع نستنى، ربما بالك الايامات هذو يجينا ال rappel نزيد نحط مع 3 ملايين هذو ونجيبوا كروسه. ايه، ال rappel تاعك هذا ما يجي حتى نشيبو. 10 سنين وانت تخبي، ما قدرتش دير حق طوموبيل. 10 سنين لميت 3 ملايين. هي 3 ملايين ما يجيبوش طوموبيل. ما يجيبوش، قلت طوموبيل. هي لا شرط تجيب لنا BMW ولا مرسيدس. إيه. جيب لنا وحده عندها اربع روض تمشي وفرات. معليش هسي، معليش، غدوة نروحو للسوق نشوفو قرقيجة اللي نلقاها نجيبها. هاتي عود السوق هابط برك، نشوفو ولا كتشوفو ولا اللي كان، المهم طوموبيل هات تمشي برك. قلت لك لازم تشري طوموبيل sinon ما تروش. BMW. قال لي الجموعي وين رايح؟ خاطيك 30 مليون من راح تجيبها انت؟ ايه، من la BM رايح la مرسيدس 40 مليون. بصح هايلة يكون هايلة. اوه هذه هي الطوموبيل اللي نحوس عليها، هايلة هذه على قد دراهمي. ايه هادي تمشي على كل حال، ما تحبش وخلاص، الخدمة، الدار، الحركة، وساعة ساعة بالجمعة لعبت يخرج يحوس وهذا ما كان. ايه هايلة. والرأس مصري. ناسي ما تدورش، اقعد هكاك وكي تهضر ما تحركش روحك بزاف. ها واش عجبتك؟ راك شاري ولا؟ على كل حال شاري. شحال سبو؟ عنابه ماشي، عنابه ماشي. كيف اخيو؟ عنابه عزابه عين مرخه، عنابه جماعة. روح امشي اخويا، ربي يجيبك. روح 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 روح. بلاصة ما زالش بلاصة فريدة. مانيش رايحة. عنابه جماعة، عنابه ماشي. شحال سموك وراس؟ واش تجري حتى للسومه يرحم والديك؟ شوف الساعة للسيارة يرحم والديك، بيك هكا شوف السيارة. ها انت باين فيك spécialiste تاع الطوموبيلات راك، شوف درت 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 وطاح في الرسمي يا سيدي، الرسمي. يا خويا الدعوة كل في المفاهمه، كي نتفاهموا في السومه هذيك هي. اش بيك تزرب انت للسومه يا راجل؟ شوف السيارة وشوف الموتور وشوف الصح نتاعها وشوف كل شيء يا ولدي. انا قلت لك راك طحت في ظهرك ثاني. شوف انا بالك قبيل برك وين جبتها يا فتاح يا رزاق، انت هو الاول بعد. هاي باينة، هاي باينة مليحة. انا نقول لك واش بيك، الرسمي الصح وكل شيء، ما تشوفش برك la coque نتاعها ولا حاجة هكاك، شوف الموتور ومن داخل كل شيء جديد وكل شيء معاود zéro. يا خويا كي تساعدنا في السومه هذيك هي. ما تزربش يا راجل السومه، ما تزربش، نتفاهموا بربي ان شاء الله. واش بيك هكذا؟ شوف الرسمي اللي راح تشريه. قول لي واش من عام هذه؟ هذه 57. 57؟ ايه. على بالك هذه في عمرها 28 سنة صاحبي. ما تشوفش العام يا راجل، ما تشوفش العام، تشوف الصح. لا أنا من قبيل وانا نشوف فيك الدور في ال BMW وعلى واخا المرسيدس. ماشي هذيك لا واش كارطون، واش كارطون. صح كارطون. والله accident ما تلقى فيها حتى طرف. كارطون. ها تشوف الرسمي بصح هذه والو، حديد حرفي يا سيدي. والموتور من داخل شوف، من بعد تحب نحلك الموتور تاع بوشير كلش معاود zéro، كلش جديد. نقدروا نقلبوها ولا كيفاه؟ قلب اخويا كيما حبيت، راك طحت في الرسمي ما درك. انت شوف ملي شفتك عرفتك spécialiste تاع الطوموبيلات ما درك. هيا اخويا. هوندا وعليها الكلام، نظيفة. واش شاري ولا؟ يوم لا جيت انا. ولا لا جيت انا جيت نشري. شحال عطاوها؟ شوف تشوف فيها نظيفه. نظيفه هي. فكلش معاود فيها. هي 81 بصح راني معاود لها كلش، عاودت لها les disques de frein، عاودت لها les pneus، كلش جديد فيها. وقداش عطاوك؟ شوف même الواحد تاع الموتور هذاك essuie-glace كان مكسر ثاني، عاودته. ساره. ايه. ايه مفيد دركا، قول لنا قداه. عاودت لها les disques، les plaquettes de frein، عاودت كلش كلش كلش، راهي جديده تبرك، راك تشوف فيها عروسه ما عندها ما تقول. لا لا مليحه. ها؟ بصح قول لي سومتك انت قداه طالب فيها؟ شوف وقاسوني في من لورا ثاني كلش معاود، les ailes كلش كلش، وعندي خمس بنوات في l'aman. خمس بنوات؟ خمسة جدد. معاها مالا. معاها. هي اعطيني قول لي السومه نتاعك قداش راح تبيع هذه الهوندا هذه؟ rétroviseur قاسوه عاودناه ثاني، ها ما عندك ما تقول فيها. السيد يسحق المرسيدس ريح في البيان كش ما كان ساعد الناس. قول لي قول لي هيا اسمع، حط الفاليزات في لامالا. شحال عطاوك؟ ركب ركب. السومه شحال؟ مازال سيدي لا كان شاري درك نوري لك الساعه تشوف فيها ومن بعد انا بالي ما تمسخرش. نشوفوا ماذا بك تحب تشوف هذا من برا تشوف فيها غير من برا، بصح من داخل شوف الحطه من داخل، هذو بوطوات، هذا carreau طبعا électronique وحده، الماء نتاع ال carreau باش يتغسل وحده، عندك l'éponge باش تمسح. فهمني فهم، زيد زيد. عندها تسخان وتبراد. شوفاج كاين كلش، عندك deux antennes، واحد تاع ال poste واحد تاع التلفزيون. تاع التلفزيون وين هما هذوك الاخرين؟ هذوك تاع التلفزيون، واحد تاع ال poste واحد تاع التلفزيون. غاية هذا justement هذا نفتش عليها، هذا نفتش على حاجه مليحه، نفتش حاجه مليحه، نقول لك صح صح كاين مقصاقيش هذه. هات شوف. واش هو؟ هذا هذا هو، هذا هو ال contact تاعها، ناس قبلك. ايه روح روح برك، هيا روح. دير ال contact. روح هي. بلاصة عنابة جماعة، بلاصة عنابة الزبة، هيا. روح روح. درت ال contact ولا؟ ايه ça y est. ايه اضرب بقى. قريب ناتيو، روح روح زيد زيد. قول لي قداش السومه؟ صادر لي تاع السومه يرحم والديك، السنه ساعتين. هيا روح هيا. جرب اخويا. هيا روح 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 روح، هيا راني ناكسيليري، هيا روح زيد زيد زيد. قريب ناتيو، اب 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 اب. هي تحط ال contact. ايوا كيما الطوموبيلات. ايوا. تمشي سيدي، عندك levier de vitesse على حساب يديك او plancher هكذا تشوف تعقب بلا ما تخاف. عندك حاجه اخرى، عندك هذا تاع الماء من اللورا، عندك هذا تاع l'antenne تاع التلفزيون. تاع التلفزيون. نعم. نقدر نركب فيها تلفزيون؟ تقدر، تحب دير لها تلفزيون، تحب دير لها، على كل حال فيها poste d'origine. عندك هذا مثلا نحب واحد من بني عمك راكب من اللورا يقرا journal. تشعلوا اللمبه. ايوا تشعلوا اللمبه. ايوا. عندك الشوفاج. ايوا. voilà هاك تشوف. غاية غاية. في السخانه دير البرود. قول لي السومه. سهله سهله السومه، هي سهله الاخر. عندك rétroviseur صغير هنا، واحد كبير. هنا تشوف الارض، هنا تشوف الضيق. شوف معاود الموتور، معاود la suspension، les plaquettes de frein، معاود كلش. يا خويا ما d'embrayage كلش كلش معاود، وزيد عندي خمس بنوات في l'arrière جدد. ايه قول لي قداش عطاوك يرحم والديك؟ قداش عطاوني؟ ايه قداش عطاو؟ هضر اخويا. عطاوني 18. 18. اضرب اضرب يا جماعه. قداه قلت لي السومه قداه؟ تهضرش على السومه يا راجله. يا ولدي غير قول برك قداها. يا سما صح الموضوع هو طلع السومه. هو تكون ما درتش ال contact يا راجل، ما درتش ال contact. روح روح. بعد الساعة انا قلت لك يا راجل اقعد هكاك. حوش ربي نفهم على السومه. السومه هي حاجه دعوه في السومه. السومه ما بيناتنا، السومه ما بيناتنا، السومه على كل حال البنين راني نشوف فيك شاري. ايه نسيت ما قلت لكش، هذا ال coffre تحط كوارت ولا حاجه. نعم يا خويا حمار، تشوف فيها مرسيدس معروفه. انا فاهمين مرسيدس اخويا، خلاص فاهم. جيتي اسمع كل عيني كان راح تشوف القشاقيش اخرين. اي خلاص. تشوف هذيك كتشوفهم الصباح وما خليني منها، قلت لك مرسيدس وجاب المرسيدس، ونزيد نقول لك مرسيدس اكلاكسون يشوفوك الناس. ما بقاش هكا عجبك. ها هي هايله هايله. شوف سي محمد. انا ال roue de secours كاينه. انا نقول لك كاينه. الكري كاين. كاين. خلاص. وجديده. جديد. من la maison. صح. درك انت وراسك نتفاهموا على السومه برك، هذا ما كان. ها يا خويا، درك نقدروا نتكلموا على السومه. ها يا خويا. ها يا خويا. ما خي عجبتك؟ يا خويا عجبتني. صح اخويا. هذا ما كان. هاي. كيفاش؟ كيفاش واش؟ شحال؟ من عندك، هيا روح من عندك. يا صاحبي شحال سموك، شحال طالب نتايا؟ انا نشوف فيك حاشم. شوف اخويا درك، شوف باش ما نطولوش بزاف، انا عطاو لي 5 ومانيش بايع. ياه 5. 5 هي. 500,000 ولا؟ هي ما تمسخرش بينا سي محمد. ها؟ ما تمسخرش بينا يرحم والديك، الطوموبيل ب 500,000 عطاو 5 ملايين مانيش بايع، والله حاولوا وصلوا حتى للدار السي. 5 ملايين؟ حاولوا والله غالب ما قدرتش اصاحبي، والله ما قدرت. 5 قليله صاحبي. صاحبي 5. هيا زيد لي شوية ودي، هيا زيد شوية. جاني نشوف فيك بابا ولاد اسمو commerçant. مانيش commerçant، لا غالب اخويا، لا خدام fonctionnaire مني من الغاشي. هيا زيد لي حويجه قليله من هي. يا خويا تم برك واش. بزاف اخويا، نقص شوية يرحم والديك. ايوا 5 ملايين quatre chevaux ب 5 ملايين. هيا روح لقى لي طوموبيل درك، روح شري اخويا البي ام، روح شري هاي قدامك. ما نشريهاش. ما سبحان الله واش بيك هكذا انا. يا خويا كون غير بعتها ب 5 ملايين. ياه هذيك حاش يا سيدي، ديك ما دخلك فيا يعني نبيعها ب 5 ملايين راني بعتها. quatre chevaux ب 5 ملايين. روح لي الشعب بدا يدور رحم والديك، ما ديرش بيك السوق. ها والله تسال 8 هذه، كون غير بعتها ب 8. هذا مش 5 ملايين يا السيارة. وي تجيب لي 8، لا ما تجيبليش 8، تجيب لي 8 و 8 ونص. يا درك شاري ولا ماك شاري؟ تعيدي نرجعوا للسومة، واش قلت يعني؟ السومة. السومة على كل حال. السومة تعيدي السومة يعني. السومة يا خويا نقول لك بصراحة يعني آخر كلمة يعني عطاوني كبير برك، عطاوني 70. ما اسمح لي ما سمعتكش. مش اللي ما سمعتش. على السومة قلت قول لي السومة شحال؟ السومة ايه هاني قلت لك 70. شو 70؟ شو 70؟ فهمني شو 70؟ ما تعرفش 70 شنو؟ شنو؟ 70 مليون. يا روح على باش نساعدك. 5 ديها سيدي. زيد نرد لك الشوفاج. حبش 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 حبش. ابرد ابرد ابرد. انا 70 يضحك يا اخي مسطط 70 هرت له بزاف.